بسم الله ما شاء الله. نقص المعدنوس والكزبره. كركم، فلفل ابيض ولا اسود، كزبره مطحونه، وزنجبيل مطحون، ملح. نجيب كمية ماء قليله، لحم خروف، ونتبلهم بهذه الطريقة. المعدنوس والكزبره المطحونه، البصله، زيت زيتون، نضيف عليهم فلفله حارة مهروسه، بصله مقطعه، كمية كبيرة هذه اللي حتعطينا الطعم مليح. من بعد الطاجين صوص تاع الثوم، نبدا بالاولى هذيك اللي طيب شوية قاصحة، نعدل لي كاغط ثاني هكذا، بطاطا، جلبانه، الزيتون فيو، هذيك الطماطم اللي بقات لي نزيد نحطها، هذيك la sauce اللي شرملت فيها plutôt اللحم.